السلام عليكم، صباح الخير حليمة، راكي مليحة؟ صحتك بخير؟ الحمد لله. قولي كيف حالك مع الله يا درا؟ صليتي الفجر؟ الله يعطيك نور على نور. هيا قولي معايا اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. هيا انت راني عارفه راكي غاطسه في الكاطو، راكي حالتك غير فرينه، صح مسحيش عطيتك مسحي وديري طابليه خلا دار شرك. انا والله لا خطرات ننساها نلقى روحي غير فرينه. هي وشوفي ليش جبت لك، تعرفي هذه نديروها غير في الصينية. قولوا لها حلوى العسل، كاين اللي يقولها gâteau russe. المهم انا زدت فيها واحد الصويلحات، بسطي لي داك الصبع ما تنسايش، قولي بسم الله، صلي على النبي عليه الصلاة والسلام، ويلا نبداو. المهم مقادير بسيطة ماشي حاجة اللي كبيرة، ديريها في الصينية ضربه واحدة وصاي. ايا شوفي هنا جيبي كاسرونه ولا كان عندك الكوليسترول تاع 250 غرام ديريه. انا كان عندي غير هذا وكنت قالعه منه شوية. المهم الجهة اللي راها عالية غادي ندي منها وصاي. ادي 250 غرام تاع كوليسترول، صح، واللي كان عندك ديريه. هيا المهم يكون بنته شابه، ما ديريش تاع التوريق ولا ما فيه التريحه، خاطش هاد كي اسمها هاد الحلوة هادي تعتمد على البنه تاع المارغرين. هاني ديت هكا شوفي هادوك البيضات مزيان ما فقستهمش فوقه تعرفي. هنا غادي نجيبو نص كاس تاع العسل، وهما في الوصفة الحقيقية خاطش انا هادي ماشي انا اخترعتها، هادو مش عارفه الرواسه ولا شكون داك اللي اخترعها. المهم يديروا فيها كاس غير ربع تاع العسل ويزيدوا السكر. انا ما نقدش الحلاوة يا الحبيبة هادي وخفت منها، ساعة جاتني نيشان راني موالفه نديرها. المهم ديري نص كاس تاع السكر تاع العسل مع 250 غرام مارغرين ولا زبدة. هي السمن ما ديريش بالسمن، لا ريحته ما تجيش كيما هنايا. جيبي 3 غرامات تاع بيكربونات ما يعادل 60 مغرفه تاع القهوة، دير النص تاعها صاي لين نحركو بها السكر، وقعدي تخلطي وغادي يصرا واحد التفاعل كيميائي نووي يطرطق في عيديانك ان شاء الله. يا ودي الله يهدينا. صاي كيما هكا ها يعني خلطتها، خليها تبرد عاد وكبيها في حاجة تاع بلاستيك. سمعتيني؟ بالك تبقاي تكبي صوالح حاميين في البلاستيك. هنا غادي نزيدها دافيه، غادي نزيد نبردها هكا بال batteur كيما راكي تشوفي، غير هكا حاجة خفيفة، ونبدا نزيد المكونات الاخرين. شوفي العسل اللي كان عندك ديريه، المهم ما ديريش عسل خفيف وصاي صح. هنا درنا البيضة الاولى، غادي نحتاجو في هاد الوصفة زوج تاع البيضات صاي، وانا درتهم بيضات كاملين. كاين اللي يديروا بيضة كاملة وزوج صفار، لاني عارفه بلي ما يبغيش يجيب لك الجلالين، عارفه بقاي غير تلغاي عليه جيب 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 تيحاوزك، ديري اللي كاين وضربي النح. هنا الوصفة الاصلية يا ناديه ما فيهاش الزيت، سمعتي؟ انا اللي ضربني على الزيت، نزيد مزيته الله يستر ويحفظ. زدت هنا ربع كاس تاع الزيت ما يعادل 3 مغارف تاع الزيت، تبغي تزيديهم غير ربع زيديهم، ما تبغيش ما تبغيش. انا زدتهم قلت باش يكبروا لي شوية العجينة، مذكر شي كبيرة. درت رشه تاع الملح ونسيت هنايا ما درتش عطر تاع la vanille، ديروا نتوما صايي. ها هي، وغادي نزيدو الفرينة ونزيدو 5 غرامات تاع خميره لا خميره كيميائية، خميره الحلويات. ها هو الكاس الزاوج وها هو الكاس الثالث، ونخلطو. واش قلنا؟ 250 غرام زبدة، نزيدو لها نص كاس تاع العسل، نحميوهم ياكي، ونزيدو لهم بيكربونات هي، ونزيدو لهم شوية تاع الزيت هكا، ونخلطو نلمو بالفرينه ونزيدو فرفاره اللي هي خميره الخبز. المهم هنا درت 4 الكيسان وراني في الخامس، وهنا غير بالهداوه، surtout الا كانت الفرينة تشرب الماء غادي تجيك بلي la pâte راها طرية، وتبقاي غير تزيدي هي، من بعد كي غير دوري كيما هكا دوري تولي لها تصيبيها يبست، لخاطرش عادة دافيه والمارغرين يعاود يولي يقبض روحه. صاي هنا غادي نزيدي شوية صاي. هنا سما ديت نص تاع الكاس صح، ها هي هكا، ها هو باقي فيه ماشي النص، قولي بقى فيه ربع، تسمى ديت كاس غير ربع صاي. هي هنا راني مشيت وجيت شوفي صبتها يبست، لا لا سني مازال ما يبستش، دوك نوريها لك كي تنشف. هنا قسميها على 3، يعني عاد نقسم فيها وهي طرية راكي تشوفي. انا بانت لي وحده فيهم راها صغيرة، هي قلت لهم مدوا لاختكم شوية، مدي لاختك ما تكبريش كرشك، قسموا. هي ها 3. وهنا جبت صينية غادي نطيب فوق الظهر تاعها، ولازم يكون كاين papier cuisson هكا باش تقدي ترفدي به، ما خاطش تتفتت الحبوبه. شوفي كيش يبست، شتيها خلا ضرباها. اياه غادي تجيبي papier cuisson من تحت وزيدي فوقه بورصة. انا كان عندي هذا ال papier cuisson شغل راني شاريه تاع 50 ميط يسما جبرته. انت لما كاش ديري بورصة من الفوق باش كي تبقاي تورقي فيها ما تشققش وتقعد تلصق لك في هذاك الوراق تاع القلايليه وكاع، فهمتي؟ وراقي تودر معيت ندور عليه. يا راني ندير غير بهذا تعرفي، ولي نرفيني نشحطه بيه، يعني كي دوك الشوابين تاع بكري. صاي هاني درت كيما هكا. شوفي ورقيها السمك تاعها يكون 4 مليمتر هكا، وإلا تبغيها غليظة المقادير ضعفيهم. انا مداك للعيد سما الا تكون رقيقه تكون ال niveau تاعها مع الكاطو، ما تجيش كل ميلفاي هكا عالية ولا كي pâtisserie، فهمتي؟ غادي نقلع منها من الجناب هي وندير لها في جوايه اللي بقاو ماشي دايرين ونكمل نورقها. هاني عدلتها، غادي نجيب بالصينيه. شوفي غير هكا ترتفد لك facilement. هنا الغاز راه شاعله، بدات نفويخه تهضر لكم بالفرنسي. المهم تي تقبيها هكا ودخليها لل four. شوفي بالخف الطيبة، ما تمشيش هكا تشيخي مع الجاره ولا تسلفي كاش طابع، ولا كي تجي تصيبيها احترقت. ايوا هاني ورقت الزوج وما كي شوفي كي كملت صاير الهضرة راها تكراكي. كي كملت الزاوجه الاولى كطابت تسمى تم طيب. شوفي كي تشوفي شعلي لها من تحت، كي تشوفيها حمارت وطلقت الريحة عاودي شعلي لها من الفوق. راك تشوفي هذيك وراها مقروضه، ديك انا قرضتها باش نشوفها الا طابت من تحت. انا مسوسه صاي. ها هي وين هاد القرد هذاك، تشوفي انا قصيتها هي هنا من راها حامية. قلعي لها الحواشي اللي من بعد كيما هذه الزاوجه، قلعوا لها الحواشي باش كي نجيو بسياسة نديروها المونتاج هي تكون هذه فتتيهم باش ديريهم من الفوق، فهمتي؟ هذه هي غير بالهداوه طافي. ويا ما خيتي جفت، الله يستر ويحفظ. قلت لك غير بشوية تتفتت بزاف، زعما خصك تساع فيها وصاي. صح جيت هنايا مور اذان المغرب قلت ندير لها كي اسمه la crème اللي غادي نلصقها بها. شوفوا كاين اللي يلصقها بال confiture، انا ما كاش عندي ال coffret وما نبغيهاش بال coffret ونبغيها بالكوليسترول لا غالب. هايا ما غاديش تاكليها كاع نتيا، فهمتي؟ هنا المهم جيبي 4 معالق تاع كوليسترول، ها هما راك تشوفي فيهم ما يعادل 160 170 غرام حتى ل 200. هذيك مشيت نورق وخليت المعلقة، تعرفي راه فيا الدود دود هكا نجري كي قلتها لكم البارح. صاي اي شوفي اش غادي ديري. العسل، عسل هنا تاني تجيبيه نص كاس، ما تخافيش والله ما تجيك حلوة، راني حلفت لك. واليوم بالك ليلة القدر يعشي ربي يعاقبني والله العظيم اخواتاتي ما تجي حلوة. دقتها البارح في الليل، دوك نوريكم من نقبتها وشوفوا. ايا ها حركوا كيما هكا، دربي وزيدي العسل حتى تكمليها غير بالمغرفه. صح انا العسل هادي راه ثقيلة بزاف، خدمتها في الدار ودرتها ثقيلة. تي الا كانت عندك تا الشري عاد تجي فيها ريحه شابه. صاي ويلا بغيتي تاني روحي نقول لك صمتي لي غاي لميش عطيتك. تعرفي واحد العام درتها بالكراميل، تعرفي كي جات؟ ايا وهنا هادي ما يديروهاش، انا درتها كانت باقيت لي واحد شوية تاع حلوة الترك وشوية تاع كاوكاو طحنته رقيق وزدته فيها باش يعطيها البنون، فهمتي؟ ايوا هادو انا زدتهم، هما الوصفة الاصلية ما فيهاش. وهذا الكريمة تاع الزبدة دائما كما تعرفي زيدوا لها هادوك 2 معالق حتى 3 تاع الزيت. وانتي بغيتي ديري كيقولوا له ديري بال coffret، ديري باش ما تعياش وتضلي ديري في المهم هكا تجي بنينه عليها باش نتفاهموا. يا غادي تضربي تتولي لك كيما la mousse، يعني تولي خفيفة. ضربي وزيدي هذيك الفتاته تاع الزيت اللي درناها. صاي يعطيك نور على نور، ربي ان شاء الله يغفر لي ويغفر لك في هذه الليلة المباركة باذن الله. الا كانت ليلة القدر، المهم راها ليلة من ليالي رمضان. شوفي لي شتيها كيش تجي، هاي خصها تجي هكا كيما نقولوا حنا، كيما كيش غادي نقول لك، كي بياض البيض من تضربيه. هما هذوك الطراف الحواشي اللي قلعناهم فتتهم بيدي، وغادي تا هما نزيد لهم شوية كاوكاو، وهي تقدري ديري غير طرف وحدهم. سما انا كي قعد داك الكاوكاو قلت نديره هكا كيما هكا، غير خلطيهم. دروك نمشيو نديرو المونتاج. هاني جبت الاولى كيما كانت، كيما حطيتها معكم، ديك اللي قجمت لها نيفها شتيها هي. وغادي نجيب 2 معالق حتى ل3 ونمسحوهم. ما غاديش نديرو طبقه كبيرة، اي صغيرة شغل غير تمسحي، ماشي تبقاي تتعدي والكريمه تقطر، فهمتي؟ ها هي صاي كيما هكا. هنا غادي نجيبو الزاوجه، شو كي نرفدوها، انا رفدتها من هذيك القطاعه اللي نقطعو فوقها، ها هي هذيك كبيرة هذه، راك تشوفي هكا وجبتي غير بالهداوه، كونك ظريفة يسجيك هكا صاي. كيما هكا. زيدي وتقولوا لي المدة تاع الصلاحية تاع هذا الكاطو هذا يقعد ما لا نهاية، ما يخسرش، خاطرش كيما نقولوا حنا سي ولا خسرت المارغرين اللي كانت في وسطها تبيريمات. هذا ما كان ماشي حاجة اللي تخافي عليها ولا ديريها في فريجيدار، فهمتي؟ هذه هي، يقعد لك شهرين normal، ما تخافيش منه. فيهش حاجة مميهه ولا ما فيهش كريمة فيها مايزينا، فهمتي؟ مارغرين شوفي مده الصلاحية وصاي. اي زيدي الطبقة الثالثة صاي هنا هكا، وغادي تسمى لصقنا ثلاثة تاع الطبقات، وغادي نرشو هذاك الفتات اللي درناه. قلت لك راني مخلطه معاه الكاوكاو. هنا التليفون مانيش عارفه كاع ما خلاص باه يبان لي راه مضبب ماشي يبين غاية. المهم انا نط مرقاد، خاطش هذه بيتيها باش تقصيها، سمعتي؟ وهذيك الجهة لها مفرومه تما انا فرمتها، راني قلتها لك. المهم جبت هنايا les caissettes، بغيت نديرها طويلة، بغيتي ديريها مربع، ديريها كيما نقولوا حنا على شكل معين، وجيبي هذاك ال cerise اللي دابزو عليه كاع وكاع خدموه في الدار وكاع. هي هذه جبت لها la robe blanche، هذيك ب la robe blanche تجي شابه بالفينه، شتيها؟ هي انت الا كانت عندك la robe blanche ديريها، ولا ما كانش عندك ديريها غير في الكيسات هكاك simple ونوضي. ها هما هادو درتهم غير في ال simple، شتيهم؟ وديريهم قد قد. وها هما هادو شتي شحال كمية ما شاء الله. عاد راني درت الحبة كبيرة، كان قدري هذيك الحبة تقسميها على زوج تعطيك واحد 50 حبه ولا، وهكا كبيرة تعطيك 30، خاطش كاين اللي تفتو وكاين اللي كلاوهم وكاين، فهمتي؟ هذه هي. شوفي كي جاو، جا شباب مزينة. شوف ب la robe blanche كي يجي بريستيج. هيا خليت لك الخير، ما تنسينيش بال partage، راني تاكله عليك وبزطي وسيها، والله يعطيك نور على نور، وخليت لك العافية. بقاي على خير.